من كيسالي العام ال chauffe-eau كهربائي دير ليه l'entretien. العواقب ديالو هي شناهي؟ هي اول حاجة كياكل الضوء، كيكون قنبلة موقوته، شو هاد résistance راه مغلفه، لانه كيحتاج واحد الطاقة كثيرة اللي باش يسخن داك ال calcaire، وعاد يسخن الماء، وعاد يعاود يسخن ال calcaire، وعاد تقطع الطيرموسه من هاد البلاصة هادي. وهاد القطعة ديال la note راه خصها ضروري تبدل، راه ما خصهاش تبقى. راه كاين انا شي واحد كيدير l'entretien وكيعاود يردها هي النيت، راه حتى حاجة ما درتيها. علاش كيقول لك انا درت l'entretien وضرب واحد المدة وعاود تتقب؟ لانه ما بدلش لك هاد la note هادي، خاصها ضروري تبدل ويتنقى بهاد الطريقة هادي باش بحال يلا عاودتي شريتيه من جديد. وهاد ال soupape يتقلب الا كان ناقص يتبدل، خاصك دير ليه شي حاجة اللي هي مزيانه، قلب طيرموسه، قلب اي حاجة. هذا هو l'entretien ال chauffe-eau، واللي كيضرب به اكثر من عام راه كيتكرفس ال chauffe-eau وكيتقب وكيمشي في حاله. وخاص ضروري كل عام يتحل ويتقلب ويدار لي l'entretien ديالو مزيانه، ماشي اي l'entretien كدير. واللي بغى يدير اي nettoyage مرحبا، وما تنساش معك شي متابعه للفيديو.